السعادة نفسها اسم جواه راحة وطمأنينة كده وراحة بال. النهاردة هنتكلم على اسم من أجمل الأسماء العربية وأسماء حواء. من أجمل اسم من الأسماء العربية واسم من أسماء حواء. اسم إيه يا ترى؟ حذر فذر كده بسرعة. طيب هو اسم هناء عشان ما أطولش عليكم. اسم هناء من الأسامي العربية الأصيلة وله معاني جميلة جدا وكويسة جدا. انتوا تعجبكم اسم فعلا كده فيه كل معنى الراحة والنفسية والعيش في سلام، بعيد عن الهموم بقى والزعل والحزن وكده. يعني ببساطة ان لما نقول هناء يعني بنقول حياة مليانة بالرضا وراحة البال والطمأنينة والسعادة. كويس، يعني معنى كده عرفنا خلاص اسم هناء معنى اسمه ايه. وده انا ليه بقول لكم عن الاسم؟ لان ده في الشعر لما نيجي نقول في الاسم ده هنقول عليه شعر عاميه وفصحى زي ما احنا متعودين في الاسامي. لو انتوا عارفين معنى الاسم هتبقوا سهل جدا هتعرفوا الابيات اللي احنا بنقولها في الشعر عن اسم هناء. واحنا دايما بنتكلم عن الاسم بنتكلم عن الاسم، زي كده احنا بنقول بحب اسمك، ما بقولش بحب انسان اسمها هناء، انا بحب اسم هناء نفسه، انا بمدح في الاسم. جميل، اتفقنا على كده خلاص. طيب نشوف صفات اسم هناء. طبعا زي ما اتفقنا برضو زي ما معروف ان صفات اي اسم احنا مش شرط تكون غالبا على كل الاسم. يعني مثلا واحده اسمها هناء هنقول صفاتها دلوقتي مش شرط كل واحده اسمها هناء هتكون نفس الصفه يعني، لكن بنقول الاغلب او الاسم ده فعلا اسمها هناء تحس كده فيها بالصفات اللي هنقولها دي. الاغلب برضو مش كله. تمام. ايه هو بقى اسمها هناء كده؟ دايما تلاقيها اسمها هناء تلاقيها هاديه، تحب الاستقرار، بيبقى قلبها طيب، حنينه جدا، بتدور على راحه البال بتحبش المشاكل، تبقى شخصيه متفائله وبتحب الطاقه الايجابيه وعندها صبر وتحمل المسؤوليه. وفي بعضهم كده عندهم رومانسيه شويه او كتير منهم عندهم رومانسيه عشان ما حدش يزعل مني. فاسم هناء فعلا من الاسامي المحببه جدا، ودايما اسمها هناء كده تلاقيها جميله ورايقه برضو في الاغلب ومش شرط على الكل. تمام. طيب حتى في علم النفس في اسم هناء ده بيدي ايحاء في كده. يعني واحد يقول لك انا هخطب واحده اسمها هناء او هتجوز واحده اسمها هناء، تحس كده يبقى اللي اسمها هناء دي فيها كده زي ما قلنا طيبة وسلام داخلي كده وشخصية بتسعى للتوازن. تمام. طيب يعني بمعنى أدق الاسم على مسمى المفروض اللي اسمها هناء دي المفروض يعني احنا قلنا معنى الاسم السعادة والسرور والفرح والطمأنينة، المفروض ان هي فعلا تكون تاخد حظ ونصيبها من ايه؟ من الاسم. في ناس بقى بتبقى بس بيدلعوا اسم هناء، هو مش محتاج دلع، هو اسم جميل جدا ورايق جدا مش محتاج دلع. لكن في بعض الناس بتدلع واحده اسمها هناء يقولوا لها هنوءه، يا نانا، يا ناني، هنوش. طبعا احنا في مجتمعنا المصري والعربي دايما نحب ندلع قوي كده. طيب في طبعا هنقول اهم يعني اللي اتسمت في اسماء كتير جدا، فنانات واعلاميات وسيدات مجتمع قديما وحديثا اسمهم هناء عشان اسم جميل طبعا. فدايما يعني ايه ممكن، وخصوصا من فترة كده كان اي حد جاب بنت امورة كده جميلة على طول يسميها هناء من الاغلب يعني. طيب في طبعا عندنا ممثلات كانوا شهيرات جدا بالاسم ده. نذكر على سبيل المثال الفنانة كانت هناء ثروت، اللي كان من الجيل القديم زينا شوية كده كان يعرف مسلسلاتها. وطبعا الفنانة القديرة هناء الشربجي، و يعني بنقول عليها من نجمات الزمن الجميل. وفي فنانة اسمها هناء عادل، مغنية وممثلة بطبع مختلف شوية وطبع فني مختلف شوية، كويسة جميلة. في هناء الحمامي،
ومش في مصر بس. اسم هناء موجود في الدول العربية كتير، يعني من الأسامي المحببة كمان في الدول العربية. هنلاقي في تونس مثلا في شخصية جميلة اسمها هناء الإدريسي، مطربة معروفة عربيا. وفي العراق هناء الركابي، وبرضو إعلامية ومؤثرة على السوشيال ميديا. وفي السعودية في هناء العمير، مخرجة وكاتبة من أبرز الأسامي في السينما السعودية. وكمان في الأردن برضو في أستاذة هناء شاهين، إعلامية أردنية معروفة. المغرب في هناء عبد السلام، بيقولوا عليها هناك هناء بن عبد السلام، وبقى دي عارضة أزياء عالمية. طبعا هي أصولها تونسية، لكن هي معها جنسية مغربية، ولها حضور واسع في العالم العربي يعني. ما ننساش برضو بلدنا الجميلة لبنان، برضو في اسم هناء، برضو في برضو هناء الصافي، إعلامية وشخصية عامة هناك في لبنان. وفي كمان من الشخصيات العامة وفي المجتمع كانت الرئيس السادات، كان له بنت اسمها هناء السادات، من عائلة سياسية معروفة لعائلة السادات يعني. ده معنى كده ايه؟ بيثبت ان الاسم ده له حضور قديما وحديثا، وله بصمة مميزة جدا. طيب، انا لما نحب بقى ان اقول قصيدة بالعامية عن اسم هناء دي، اكيد اسم جميل وفيه معاني جميلة ومفردات جميلة، دي خلتني ان انا احساسي وشعوري بسرعة، عشان انا بحب الاسم ده كمان، اني قلت فيه قصتين، واحدة بالعامية واحدة بالفصحى. نشوف كده العامية الاول، وركزوا معايا وخليكم معايا كده، فهموا واحدة واحدة، برضو مع المعنى هتعرفوا جمال الاسم ازاي. اسمك رقيق أوي أوي يا هناء، اسمك رقيق أوي أوي يا هناء، يا اسم راقي كله صفاء، يا اسم مصاحب للسعادة ومخاصم كل زعل وجفاء. هناء يا ست الأسامي، يا اسم مصري وخليجي وشامي، وفي بلاد المغرب مقامه سامي، اسم له في كل مكان سيادة، والطبيب الحزن من غير عيادة، ما هو أصله معناه فرح وسعادة، والحياة معاه سكر زيادة. بحب اسمك أوي أوي يا هناء، يا اسم كله طمأنينة وفرح دايم وراحة البال، ومطبطب على القلوب الحزينة، والهم معاه ملوش مجال. هناء يا ست الأسامي، اسمك مش بس حروف تتقال، اسمك يتقال فيه أغاني، اسمك يتقال فيه موال، اسمك جواه أجمل معاني، اسم كله جمال في جمال. بحب اسمك أوي أوي يا هناء. هناء يا ست الأسامي، يلي اسمك كله ألحان، وله نغم حلو في وداني، معزوف بناي وصوت كمان، أحب أسمعه تاني وتاني وأتمتع بيه كمان وكمان، عشان يشيل همي وأحزاني، وفي بحر السعادة بكون غرقان. بحب اسمك أوي أوي يا هناء. دي الكلمات العامية اللي أنا ألفتها عن اسم هناء. يا رب يكون عجبكم إن شاء الله، وإن عجبكم يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. نشوف بقى الكلمات الفصحى عن اسم هناء، لأن العامية المصرية طبعا في، مع إن في بلاد عربية كتير جدا بتعرفها وبتفهمها، لكن برضو نقول بالفصحى عن اسم هناء. برضو يا رب تعجبكم، وتبعتوا لنا برضو في التعليقات تقولوا لنا إيه رأيكم. بالفصحى بقى بقول إيه؟ أحببت اسمك يا هناء، أحببت اسمك يا هناء، فاسمك مزيج من صنوف السعادة والهناء. إذا ذكر السعد، إذا ذكر السعد كان اسمك توأمه، ورداؤه أنغام وغناء. إذا ذكر السعد كان اسمك توأمه، ورداؤه أنغام وغناء. فاسمك بحر من الرقة، ليس لها حدود في الأرض ولا في السماء. حروف اسمك تشاع على الناس سعادة،
حروف اسمك تشع على الناس سعادة وتمحو البؤس والشقاء. حرف الهاء، هنا السعادة يا من تبحثون عنها في كل شبر وفناء. والنون ناقوس الفرح يدق على أبواب العالمين بأنغام اسم هناء. والألف ألوان الطيف تزين اسمك فاسمك عروس كل الأسماء. والهمزة أاسمك تاج السعادة؟ أاسمك تاج السعادة؟ أم السعادة هي تاج اسمك يا هناء؟ جمعت حروف اسمك وسهرتها، جمعت حروف اسمك وسهرتها في بوتقة السعادة فصار تمثالا للهناء. وزرعت حروفك وردا وفلا في حديقتي، وزرعت حروفك وردا وفلا في حديقتي فأصبحت جنة غناء. ولو ظمأ الحسن يوما أسقيناه من رقة اسمك إناء تلو إناء. بنى الدلال لاسمك قصرا تحيط أسوار الطمأنينة والوفاء. فأضحى مزارا للقلوب وملاذا لكل راغب في الهناء. فيا حاملا سر السعادة في حروفه هنيئا لك هذا البهاء. فيا حاملا سر السعادة في حروفه هنيئا لك هذا البهاء. بقى اسمك يا هناء نورا يضيء الدرب في ليل العناء. كتبنا فيك الشعر حبا ونظمنا حروفه بكل اعتناء. فهنيئا لك روعة الاسم وشكرا لمن سماك هناء. كده كلمات الفصحى. أظن يعني كل اللي سمع كده هيعرف اسم هناء جميل ازاي ومعانيه جميلة ازاي. وعاوزين تعلقوا لنا في التعليقات وتكتبوا لنا عجبكم ولا لا، سواء الشعر العامية أو الفصحى أو معلومات عن اسم هناء. واكتبوا لنا برضو في التعليقات تحبوا تسمعوا اسم ايه بعد كده هنقول عنه معلومات، ونقول شعر عامية وشعر فصحى. إلى اللقاء مع اسم جديد. سلام.